الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين وهادي الخلق أجمعين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وفقنا الله وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح. كلامنا وبحثنا في علم من علوم القرآن يسمى علم أسباب النزول. أسباب النزول هكذا يعرفوه. أسباب النزول هكذا يعرف: أمور حصلت وحدثت في عصر الوحي فاقتضت نزول الوحي بشأنها. لأنه هذا التعريف راح يكشف عن قضايا. نعرف احنا القرآن صحيح، القرآن هو تربية، القرآن هو هداية، القرآن هو نور، القرآن هو حق، تربية للروح، تنوير للعقول. هذه مبادئ أولية وأسس القرآن أسسها والقرآن طرحها. يعني المنهج والقانون والدستور الذي أراده القرآن هو هذا. الأصل هو الهداية، الأصل هو تنوير الأفكار، الأصل هو تربية الروح. ولكن القرآن له مواقف، القرآن كذلك له مواقف. أحيانا هناك أسئلة تطرح على النبي صلى الله عليه وآله فيجيب القرآن. أحيانا حادثة تقع فيعلق عليها القرآن. أحيانا مشكلة تحصل فيعالجها القرآن. إذن على هذا الكلام وعلى هذه المقدمة نصل إلى نتيجة أننا نستطيع أن نقول أن الآيات القرآنية على قسمين: آيات ترتبط بالهداية، يعني مبدأ تأسيسي، ترتبط بالهداية، ترتبط بتنوير الأفكار، ترتبط بالتشريع، ترتبط بتربية الأرواح. المهم كل ما يرتبط بعملية الهداية، كل ما يرتبط بعملية النقلة من عالم الضلالة والجهل إلى عالم النور والعلم، كل ما يرتبط. هذا القسم الأول من الآيات اللي ما يرتبط بحادثة، اللي مو ناظر إلى حادثة، اللي لا يجيب عن سؤال. ومرة لا، آيات نزلت بسبب مثير، يعني هذه الآية نزلت بسبب مثير، وهذا السبب وقع في عصر الوحي واقتضى نزول القرآن. مشكلة هسه تعرض للنبي صلى الله عليه وآله. يعني مثلا عندنا القضية اللي حدثت، قضية بعض من علماء اليهود جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله ويسألونك عن الروح. اجى الجواب: قل الروح من أمر ربي. بعضهم هيك كنا نسمع قبل يقول لك النبي ما أجاب، النبي ما أجاب، وبالتالي إذن هو نبي. هيك بعض كلمات هيك هكذا يعني مرتكزة عندنا. لا، أنت دائما تعلمنا مسألة:
في علم الأصول، في علم المنطق، حتى في علم الدراية، في علم الرواية. أنت لما تريد تنظر للجواب يلزم أن تعرف السؤال عن أي شيء. فمن خلال، افرض أن السؤال فيه مقدمات مطوية، ودائما كتب العلماء هو هذا. كتب العلماء أحيانا أنت تقرأ عبارة، تقرأ المكاسب، تقرأ الكفاية، تتصور أنك فاهمها، ولكن هي تبتني على مقدمات محذوفة كتبت لأهلها. هذه نقطة جدا مهمة. مرات يقول لك كما ترى، وهو مسامحة واضحة. شو المسامحة؟ ايش أرانا؟ هو مو باعتبار أنت عندك دورة بلاغية في ذهنك، عندك دورة منطقية، عندك دورة أصولية، من يجي يقول لك بالفقه هذا التعريف فيه مسامحة واضحة وهو كما ترى. لا، أنت باعتبار يعني سابر الأمور، أنت مسيطر. هذا اللي يعبر عنه يعني ربط ما بين العلوم. الإنسان ما يقدر يفهم أي علم ما لم يربط، يعني يطبق النحو على الأصول، الأصول على الفقه، الفقه على القرآن، القرآن على الأصول، الأصول على القرآن، وهكذا. عملية ترابط، يسري، يربط قاعدة بقاعدة. شلون يسموها في علم المنطق؟ يسموها الأقيسة المركبة. هاي الأقيسة في علم المنطق الآن كل قضية يجيبها في علم المنطق. هاي تبتني على مجموعة من أقيسة وراهين مركبة تنتهي إلى مقدمات أولية. يلزم أن تعرف تلك المقدمات الأولية. إذا ما تعرف تلك المقدمات الأولية، هذا وين خدته؟ في صناعة البرهان. إذا ما تعرف تلك المقدمات الأولية تعرف ليه؟ كل شيء ما تعرف. راح تقول لي ليش؟ سيقول لك أنت الآن هذا شكل أولي، معدة قياس، يقول لك ينتج نتيجة يقينية، طلعت النتيجة. يجيك السؤال المحرج، يقول لك شنو الدليل على أن هاي النتيجة صحيحة؟ عجيب، هذا راح يرجعك للأصل. لا تقول لي ثبت بالأوسط، لا هذا رجعك يعني هاي أنت شو تجيب أقيسة؟ يقول لك شنو الدليل على النتيجة صحيحة؟ استدليت، جبت لي أوسط، قال لك شنو الدليل؟ شنو الدليل؟ أكو نقطة إذا ما ترجع لها ما ينحل كل هذا. أساس المنطق كله مرتكز، والأقيسة والبراهين تبتني عليه، وهي المقدمات الأولية أو البديهيات الأولية. هاي البديهيات، التجريبيات، المتواترات، الحدسيات، هاي فطريات، إذا ما ترجعها ما ممكن. فمن خلال الجواب تعرف السؤال. لما قال قل الروح من أمر ربي، ولو أنا قلت لكم مو في صدد التفسير لأن أخرج عن البحث، عرفنا على أنه سئلوا عن الروح، هل أن الروح خلقها دفعي لو تدريجي؟ تدريجي مثل خلق الجسد، دفعي لا، اللي ما بمراحل، هذا بدم، بمضغة، بعلقة، بعظام، بلحم، مرحلة. فمن قل الروح من عالم الأمر، مو من عالم الخلق. إذن أجاب. لكن من خلال السؤال أنت عرفت ما سئلوا عن حقيقة الروح، هذا الذي راح، وما سئلوا عن حقيقة الروح. هم أنت من خلال الجواب تعرف ما هو السؤال. فإذا وين فادنا على سبب النزول؟ الله، سبب النزول وين؟ سبب النزول فادنا في نقطتين، في فهم الآية وسر التعبير القرآني. سر التعبير، لماذا عبر القرآن فلا جناح عليه أن يطوف بهما؟ بعض مش قال إيه مواجب السعي بين الصفا والمروة، مواجب. شوف تعبير القرآن، شوف لما يجي يعبر عن الصفا والمروة تفت للدقة شو يقول عنه. وبعضهم يقول لك ايه مواجب السعي، الصفا والمروة وين 150 يقول لك ايه مواجب. شنو؟ ان الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه يطوف به.
فلا جناح عليه، لا إثم عليه، لا حرمة عليه، لا بأس عليه. قال يجب عليه أن يسعى بين الصفا والمروة. لكن لو اطلعت على سبب النزول أن بعض صحابة النبي تأثم من السعي ما بين الصفا والمروة، قال هذا من صنع الجاهلية، هاي مختلقات الجاهلية، هاي أفكار الجاهلية. نزلت الآية شو تعالج؟ ليش سر تعبير فلا جناح؟ تعالج هاي الفكرة اللي في ذهن أصحاب النبي، أن هاي فكرة جاهلية، وبالتالي يأثم الذي يسعى. فإذا شو يريد يحل؟ شو يريد يعالج هاي المشكلة. إذن هذا شو نسميه احنا في علم الأصول درستوه؟ اربط. مرة عندنا في مقام البيان، ومرة في مقام التشريع، ومرة في مقام الإجمال، ومرة في مقام الإهمال. هاي كل واحدة لها شرحها. فمو بصدد على أنه يقول أنه هذا واجب، مهم. يعني سياق الكلام هو في مقام بيان نقطة مهمة، مو في مقام التشريع. هو في مقام شو سبب النزول فاضي؟ هو في مقام أن يبين، يقول هاي الفكرة اللي مركوزة في ذهن أصحاب النبي غير صحيحة وليست بجاهلية، وإنما هي فكرة أنبياء، هذا سعي أنبياء، هاي شعيرة أنبياء. بالتالي إذا سبب النزول عالج مشكلة. المرحلة الأولى شنو؟ المرحلة الأولى أجاب عن سؤال، ومن خلال معرفة سبب النزول عرفنا كيف سأل، من خلال الجواب عرفنا كيف سأل. أربك قريب حتى نناجي أم بعيد حتى نناديه؟ فرق بين المناجاة والمناداة. تجي آية الدعاء تعالج المفهوم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي. يكتفي هنا بلاغيا، يكتفي المعنى، يكتفي هنا. ليش إذا دعا؟ راح تألف من خلال تقرأ سبب النزول. قلت لك أنا مو في صدد التفسير، فقط أبين لك نقطة على أنه معرفة سبب النزول يقودنا إلى فهم الآية، ويقودنا إلى أسرار التعبير القرآني. ولذا كل من يغفل سبب التفسير يقع في مشكلة التوضيح والتفسير. سبب النزول عفوا، كل من يجهل ويغفل سبب النزول يجهل التفسير. ولذا ولذا التحريف هذا غير مركز عليه. يعني لو تسوي دراسة بي، أنا ما شفت من كتب فيه التحريف اللي حصل عند المذاهب الإسلامية في استعراض كثرة أسباب النزول على الآية. يعني من تجي إلى الفخر الرازي ويتعرض ما يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، شوف الآراء اللي يطرحها. طبعا أبرز آراء 10، يطرح يعني 10 أسباب نزول. ليش؟ بينما أنت لو تتعامل مع الآية ومع سبب النزول وتفهم سبب النزول، راح أنت كل اللي راح تحذف هاي الإجابات، راح تحذف. وارده هو ليش نقلها فخر الرازي وما اجتهد به؟ لا هذا النقل أقول بتحريف. ليش؟ لأنه يجي
إلى السبب ولكن لا يأتي إلى المنزل. أكو فرق بين سبب النزول وبين المنزل. السبب تاريخ، لكن المنزل مو تاريخ. المنزل بالعربي بصفات. المنزل من يجي بصفات. بلغ ما أنزل إليك من ربك. إذن هو من الله. بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل إذن هذا مساوق الرسالة. والله يعصمك. إذن هاي مسألة ترتبط بتاريخ، ترتبط بقضية سياسية، بنزاع، بفتنة. هاي صفات المنزل. هذا أنت من تجي تقول لي سبب النزول، من قلت لي سبب النزول يلزم أن تقرأ سر التعبير. أما تجيب لي والله في زواج النبي صلى الله عليه وآله من زينب بنت جحش لأنه أثارت حفيظة الناس. سؤال بس أنا بالآية ما له علاقة. لا تقول لي رواية شيعية. هسه أنا هندي زي يقول لي يعني إذا لم تتزوج زينب بنت جحش فما بلغت الرسالة. أنا عربي جاي يقول وإن لم تفعل فما بلغت الرسالة. إذا لم تتزوج زينب بنت جحش ماكو رسالة، بعد ماكو دين. عجيب هذا. شنو التفكير هذا؟ اكو ايش منطق يعني؟ اكو ايش منطق انت؟ هسه لا هي رواية شيء. انت ابن اللغة. إذن سبب النزول يقودنا إلى فهم الآية، يقودنا إلى سر التعبير. أما تجيب لي تقول لي هاي نزلت بغض النظر عن البون والفرق الشاسع بين زمن نزول الآية وبين زواج النبي. وين 5 للهجرة؟ وين هاي نزلت؟ وين حكي هذا؟ شنو من المنطقة؟ شنو من الكلام؟ الموقف وكذا. فبالتالي أنت سبب النزول يقودك إلى فهم الآية، يقودك إلى سر تعبير الآية. إذن سبب النزول طبعا هذا كله سبب النزول لم أتعرض إلى البعد العقائدي فيه. بس يجيني أكو سبب نزول فيه بعد عقائدي ما وجدته. طالعت من كتبه بأسباب النزول ما شفت واحد يعرض له. وأنا في رأيي هذا أهم شيء. يجينا إن شاء الله. شاهدنا إذن الفائدة في معرفة السبب تقودنا إلى فهم الآية. إيش كثر إحنا محتاجين إلى فهم الآية؟ إيش كثر إحنا محتاجين إلى سر التعبير؟ ليش ما إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر يجب عليه أن يسعى. إيش قال فلا جناح جاي عليك تروح لسبب لا. شوف إنه بعد القضية أعمق. مرات سؤالين يقودا إلى نتيجة واحدة وبحث واحد وفكرة واحدة وحكم واحد. مشهورة قضية عويمر وعاصم بن عدي على ما في بالي اللي اجوا للنبي. هذا طبعا هذا على كتب رجل هذا على كتب. قال يا رسول الله رأيت رجلا أجنبيا مع زوجتي فماذا أفعل؟ شوف ناس أسباب. شوف كم سبب هذا. وهذا راح يفيدنا بنقطة. هسه من نخلص راح أقول لك وين يفيدك. هذا مو يجيك أنت سبب نزول هنا ويجيك سبب نزول هنا في نفس الآية وترده. لا يكون الشوفة يتناسب مع الأجواء. مو رأس نقول شلون بعد نزلت في هذا بهلال ابن أمية. لا حتى في هلال ابن أمية نزلت اسمه. شلون نزلت بعاصم بن عدي؟ شلون نزلت بعويمر؟ لا من نجمعهم تقدر تقول المنزل واحد. يعني مرات السبب يتعدد والمنزل واحد. مرات السبب واحد والمنزل يتعدد كما في قضية سلمة إن شاء الله أتعرض لها. فإذا يجي
عاصم بن عدي يقول له: يا رسول الله، رأيت رجلا أجنبيا مع زوجته، ماذا أفعل؟ يجي عويمر هم نفس الشيء، يقول له: يا رسول الله، رأيت رجلا أجنبيا مع زوجته، ماذا أفعل؟ يجي هلال بن أمية. من يجون يركزون على هلال بن أمية. ليش؟ قال له: يا رسول الله، ما قال له رأيت زوجتي، ما قال له رأيت زوجتي، اتهم زوجته وقذفها بالزنا، قذفها. ذولاك كل واحد شاهد زوجته. انت بتدقق، شوف القرآن شلون يعالج، شوف معالجة القرآن. واحد رأى، يعني يقول له: أنا رأيت رجلا أجنبيا مع زوجتي، ماذا أفعل؟ هلال بن أمية ما رأى، وإنما قذف زوجته بالزنا مع رجل، لكن ما شاف. القرآن شلون يحلها؟ في سورة النور شلون يحل القرآن؟ تنطبق ثلاثة، تنطبق عليهم آية واحدة. ها؟ ممكن تنطبق عليهم لما تنطبق. شو يقول؟ والذين يرمون المحصنات. إذن هذا رمى ثلاثة أمور. الصفة الأولى طبقها. هاي سبب النزول. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. ثلاثة. طبعا انت تفيدك هاي بحث اخلاق شنو؟ الستر على المؤمنين، ولغة الاتهام ولغة التسقيط والتشنيع. من روى رواية على أخيه المؤمن يريد بها شينه وهدم مروءته ليسقط في أعين الناس. شوف الإمام شو يقول: خرج من ولاية الله ودخل في ولاية الشيطان والشيطان لا يقبل. تفيدك هاي الآية، هذا البحث. فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. مو هاي؟ لا، هاي مو هاي. بعد والذين يرمون أزواجهم. هاي كلامنا وين؟ كل واحد يقول زوجتي. هلال بن أمية يقول زوجتي، عويمر يقول زوجتي، ذاك ابن عدي يقول زوجتي. والذين يرمون أزواجهم، هاي علقت على هاي الحادثة. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. اجتمعوا عليهم، لأنه من رأى لم يكن عنده شاهد إلا نفسه، ومن اتهم الزوجة لم يكن شاهد إلا هو. عرفت شلون الجمع صار؟ رغم أنه هم ثلاثة، يعني 3 أسئلة، 2 يتحدث، 1 يختلف، لكن يجمعهم عنوان واحد، أنه كل واحد من هؤلاء الثلاثة لا يمتلك شاهد إلا نفسه. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة يقول شو يقول؟ يقول له الله يلعني إذا كنت أنا كاذب ويدرأ عنها العذاب أن تشهد إنه هي بعد استحقت العذاب. القرآن عالج قال لا، هي هم جيبوها عنه، هي هم جيبوها. اتهم يقول إنه لمن الكاذبين وأنا مثلا غضب الله عليه كنت من الصادقين. قضية القذف الشاهد مو أنا بحث منتشر. فشاهدنا اللي أريد أقول شيء على أنه فهم الآية من أجل سبب النزول ساعدنا على التعبير أزواجهم. إذن هذا اتهم زوجته، وذاك اتهم زوجته، وذاك اتهم زوجته. والحال الموضوع يختلف، هذا رأى وهذا لم يرى، لكن يجمعهم شيء واحد، انهم ما عندهم شاهد. فإذا معرفة سبب النزول يقول
يقودنا إلى فهم الآية وسر التعبير. وإن تعدد السبب، إذا تعدد السبب والمنزل واحد فمو من حقنا أن نتهم الروايات التي اختلفت في سبب النزول بأنها متعارضة، ولكن إما أن نلجأ إلى نفس الآية. يعني شنو؟ يعني نلجأ إلى صفات المنزل. يعني لما يرد سبب النزول وقلنا سبب النزول يساعدنا في فهم الآية، لما ساعدنا في فهم الآية راح نعرف سر التعبير. من عرفنا سر التعبير راح نجي نقول هذا يعني واحد الآن مثلا يجيب لك يقول لك أنا راح أجيب لك 10 أسباب للنزول، 10 أسباب للنزول تقول لك على أنه عبس وتولى، ولو أنا مفصلها محاولة عبس وتولى لأنه عبس وتولى لم يعطها فتحا مفسرا. عبس وتولى على أنه نزلت في النبي صلى الله عليه وآله، هذا يلزم ضرب القرآن من أوله إلى آخره. النظرية يعني الجواب الأول، يعني إذا هاي الآية نازلة في حق النبي بعد ما أكو قرآن، القرآن كله متناقض، القرآن كله متعارض، لا يعتمد على القرآن، لا يعتمد على تشخيصاته ولا يعتمد على تقييماته. كلش مسألة إذن سبب النزول فشيء راح يشوفون، راح يشوفون السبب النزول شلون راح يفتح لك آفاق، يعلمك شلون تحلل، يعلمك شلون تستفهم. احنا أكثر الأحيان نشرح الآية ولا نتعرض إلى سبب النزول، ولعله من مختصات الشيخ الوائلي رحمة الله عليه في أكثر الأحيان مو يتعرض إلى سبب النزول. سبب النزول جدا مهم. مثلا واضح أكفت قضية، مرات القضية هاي يعني سؤال، أم سلمة سألت النبي صلى الله عليه وسلم قالت له يا رسول الله، الله سبحانه وتعالى لم يتحدث عن النساء وعن جهادها وعن هجرتها، ما ذكر النساء في الهجرة بشيء. القرآن جاوب في سورة آل عمران، يعني هذا شو تعبر عنه؟ تكريم لأم سلمة؟ تقدر يعني تقدر تعتبره تكريم، تقدر ما عندك أي مانع، تقدر تعتبره هذا تكريم لأم سلمة. شنو التعبير؟ لما طالبت النبي قالت له يا رسول الله، الله سبحانه وتعالى ما ذكر النساء في الهجرة، فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. أول شيء ترى كله مسجل وكله موجود، بعضكم من بعض، واحد طبيعي. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتهم ثوابا عند الله والله عنده حسن الثواب. ومرة علم المسألة وشلون احترام برأي أم سلمة، شايف الاحترام؟ شنو مكانة أم سلمة بحيث أنه النساء عند النبي وعند الله، وبالتالي استجاب لهم ربهم. يعني احنا مرات نقول ايش عجب يا رسول الله، ايش عجب يا رسول الله، الله سبحانه وتعالى ما ذكر النساء في الهجرة. قال لا، الأجر محفوظ والمسألة لا ترتبط لا برجل ولا، هذا من جملة ما يعني يرتبط بتعدد السبب. أم سلمة يقولون أم سلمة ذكرت هذا المعنى، وكذلك نزلت قضية أن المسلمين والمسلمات
المؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات. هذا همنا، هاي هم سئلة سلمة، يعني فقط المسلم، فقط المؤمن، فقط القانت، هم المسلمين كلهم، ان المسلمين والمسلمات والقانت والمؤمنين والمؤمنات هذا همنا نفس الشيء. هذا هو السؤال واحد كمان، سبب واحد. لكن فالنتيجة النتيجة إذا سبب النزول ملخص ما ذكرنا، أن سبب النزول هو عبارة عن حوادث وأمور حدثت في عصر الوحي فاقتضت نزول الوحي بشأنها. هاي كانت النقطة الأولى في البحث. النقطة الثانية في البحث أنه تقسيم الآيات. قسمنا الآيات القرآنية إلى قسمين: آيات ترتبط بالهداية، آيات ترتبط بتنوير العقول، بتربية الروح. هذه لا تسمى أو لا تحتاج إلى سبب نزول، وإنما هي المبادئ التأسيسية، باعتبار أن القرآن هو كتاب هداية. وأما هناك لا، بعض الآيات نزلت بسبب مثير، هسه إما سؤال أو حادثة أو معالجة قضية كما رأينا. في يسألونك عن الروح، في مسألة سؤال أم سلمة، في مسألة الغدير، في مسألة عاصم بن عدوها. هاي النقطة الثانية. النقطة الثالثة اللي تحدثنا عنها فائدة سبب النزول. لماذا نحتاج سبب النزول؟ قلنا سبب النزول يفيدنا في فهم الآية. وبعد ولماذا عبرت الآية بهذا التعبير؟ أحيانا السؤال أو الجواب يصاغ وفق السؤال، أو التعليق يصاغ وفق السبب الذي عالجته. يعني يصاغ التعبير وتصاغ الآية وفق السبب، وفق الكلام اللي حدث. كان مثلا المركوز في أذهان الصحابة أنه يتأثمون من السعي بين الصفا والمروة، فنزلت إن الصفا والمروة من شعائر فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه. يقول لك واحد يقول ليش ما شرعت؟ الآية لم تكن فيها رسل، لم تكن فيها رسل أصلا، وإنما كانت معالجة مشكلة، معالجة فكرة مركوزة في أذهان الصحابة. أن بعض الصحابة كان يقول أن السعي بين الصفا والمروة هو من مختلقات الجاهلية، من ابتكارات الجاهلية. هذا النقطة الرابعة هاي. وإن نزلت الآية في سبب معين، لكن عموم اللفظ لا يرتبط بخصوص السبب، كما يقال في علم الأصول خصوص المورد، خصوصية المورد لا تخصص الوارد. يعني افرض أن الآية، طبعا رغم أنه أكو فوائد للنزول أخرى لكن ما أقدر أركز عليها، ما أقدر أشدد البحث حتى آخذ أكثر محاور. النقطة الرابعة على أنه عموم اللفظ صحيح، السبب خاص. الآية مثلا نزلت في عاصم بن عدي، ونزلت في هلال بن أمية، ونزلت في صحيح، لكن هذا العموم والذين يرمون أزواجهم، هذا عموم، اللفظ عام. فإذا كان اللفظ عام بعد لا يخصص بالسبب. نعم هناك كلام عند علماء الأصول في بحث التخصيص
يطرحوه على أنه أحيانا هل أن سبب النزول ممكن أن يكون قرينة على التخصيص. اترك القرينة شوية، خاف القرينة في شيء كبير، في شيء كبير يصلح للقرينية. قرينة في شيء شبه نقول قرينة يصلح للقرينية، هذا بعد يرتبط انت وقوتك وحسك الأدبي ومعرفتك بالحوار ومعرفتك بالخطاب. أحيانا يكون صالح للقرينية، مثل السياق. السياق مو حجة، نصف حجة، ربع حجة، لكن إذا تجمع لك كم قرينة من هنا ممكن أن يكون. فممكن الحادثة أن تصلح للقرينية، نعم هناك يمكن أن تصلح ويمكن أن لا تصلح. تعليق للإمام الباقر صلوات الله وسلامه عليه في مسألة أنه أكو خصوصية للسبب في تخصيص اللفظ، في تخصيص العموم. الإمام الباقر صلوات الله وسلامه عليه في تفسير العياشي محمد ابن مسعود العياشي اللي باع بيته واللي باع بساتينه واللي باع كل أملاكه في سبيل شنو؟ أن يهذب كتب الشيعة. هو من المعاصرين للإمام العسكري صلوات الله وسلامه. يعني قاعدة مو عامة، يعني لها استثناءات. لا مو لها استثناءات، مو لها استثناءات. يعني هناك كلام هي تصلح للقرينية أم أنها لا تصلح؟ خصوص المولد لا يخص الوالد، إيه؟ مو عام. عام بس يصلح أحيانا، تصلح أم لا تصلح. ممكن تكون بعنوان مؤيد. كلام الإمام الباقر واضح، كلش واضح. نجيب لنا روايتين، رواية الإمام الباقر ورواية الإمام الصادق. رواية الإمام الباقر في تفسير العياشي هاي الرواية: إن القرآن حي لا يموت. يعني آيات القرآن آيات حية تتماشى مع العصور، تتماشى مع الأزمنة، والآية حية لا تموت. فلو كانت الآية نزلت في الأقوام وماتوا ماتت الآية لمات القرآن. لو أن الآية القرآنية نزلت في قوم ومات القوم وقلنا على أن ذلك السبب خصص ذلك اللفظ، يلزم أن يموت القرآن. شوف، فلو كانت الآية إذا نزلت في الأقوام وماتوا ماتت الآية لمات القرآن، ولكن هي جارية في الباقين كما جرت في الماضين. فكلام الإمام الباقر واضح أن آيات القرآن آيات حية تتماشى. يعني وقال الرسول: يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يعني ترتبط فيه فقط، يعني في زمان النبي هجر القرآن، نزلت في عصر الوحي. قلنا أسباب النزول في عصر الوحي، فأسباب النزول ما تكون في غير عصر الوحي، وإن كان السبب خاص. شوف تعبير الإمام الباقر الصادق صلوات الله وسلامه عليه، يقول: إن القرآن حي لم يمت، وإنه يجري كما يجري الليل والنهار، وكما تجري الشمس والقمر. يعني تعرف يعني حي ويجري على آخرنا كما يجري على أولنا. بعد يقول لأصحابه: فلا تكونن ممن يقول للشيء إنه نزلت في شيء واحد. بالتالي إذن الإمام صلوات الله وسلامه عليه يقول أصلا يبقى الحكم
على عموميته وعلى استيعابه وعلى شموليته ولا يخصص. عموم اللفظ والذين يرمون أزواجهم إن الصبا والمرض. فائدة بسيطة، لو قلنا أن الآية القرآنية نزلت في سبب معين وقيدناها، الإمام شو يقول يستلزم القول بموت القرآن. هاي النتيجة. يعني إذا قلت بأن الآية نزلت في قول وفي زمن معين وفي سبب معين ومات وانتهى ذلك السبب، قلت انتهى مفعول الآية، جمدت الآية. يعني شو؟ يعني موت القرآن. موت الآية يعني موت القرآن. أريد نسأل هذا السؤال. هاي المقدمة عرفتوها شيء؟ خلي أعيد المقدمة حتى السؤال عندي سؤال عليها. إحنا الآن إذا قلنا أن الآية نزلت في سبب ونزلت في عصر معين وفي جماعة معينين، الإمام يقول إذا اقتصرنا على ذلك السبب وانتهى السبب وانتهى الزمان وانتهى القول، لو قلنا بأن الآيات تموت يلزم أن نقول بموت القرآن، والقول بموت القرآن انتهاء الدين. ما رأيكم بالآيات التي نسخت؟ عندنا آيات نسخت لما اثنين، آية النجم وآية الحداد، كان 60 أو سنة صارت 14. شاهد لو الآية نسخت، نسخ الآية ولو هو يرتبط ببحث الناسخ والمنسوخ، لكن إلى ربطنا على أنه مو في زمان معين. هذا هاي شهادتي. الآية تعرفون النسخ لا يصح، لا يسمى نسخ إلا إذا عمل به ثم رفع. انتهى الوقت؟ كامل نتحمل. كامل نتحمل غير 45. هو منتهى الوقت هاي الساعة شيخ. والحمد لله رب العالمين. أنا كان ودي أن أفيدكم بهذه القضية. بس المشكلة شيخنا علامات ما تسجل يعني. عجائات إن شاء الله. الجايات. الله